السلام عليكم لي بيولوجيست، جوسبر que vous allez bien. ان شاء الله كما تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناه بيولوجي ويز فريا. لا فيديو تاعنا اليوم راح نديرو فيه شابيتر نيميرو 3 اللي هو الكور الزوج تاع بيولوجي سيلولار لا ممبران بلازميك اللي هو الغشاء الهيولي. قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساونيش بجام كومونتير سبسكرايب وبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وصحاباتكم، وتلقاو صفحتي على الانستغرام في صندوق الوصف. يلا بينا نبداو الدرس على بركه الله. دونك فوالا ليكيب كيما راكم تشوفوا دخلنا للشابيتر 3 الممبران بلازميك. يعني شابيتر 3 هو الكور دوزيام، راكم عارفين باسكو حنا لي شابيتر مدنيين على جال انتروداكسيون. شابيتر الاول هو انتروداكسيون، شابيتر دوزيام هو الكور الاول، شابيتر 3 هو الكور دوزيام. بالنسبه قلت لكم الشابيتر فيه كور تي دي و تي بي. في الشابيتر الدوزيام اللي فات يعني درنا الكور، درنا معاه تي بي في نفس لا فيديو، ودرنا التي دي في فيديو واحد اخر. بالنسبه للشابيتر 3 في هذا شويه الدرس هذا هذا شويه طويل، مي هو الحلو كامل في البيولوجي سيلولار. راح نبداو لا ممبران بلازميك اللي هو الغشاء الهيولي. كامل تعرفوا الغشاء الهيولي والممبران بلازميك. بون على بالنا احنا قرينا في السيام في الليسي باللي الممبران بلازميك فيه يعني الغشاء الهيولي يتكون من طبقتين فوسفوليبيديتين يتخللها بروتينات جليكوبروتينات. هذو كامل قريناهم في الليسي. دونك هنا راح نزيدو نتعمقوا في المعلومات اكثر. هذا ما كان بون. قال لك الممبران بلازميك راح نقراو ستركتور تاعو وفونكسيون تاعو، معناتها نقراو البنيه والوظيفه ولا الدور تاعو في هذا الدرس ان شاء الله. بون راح نبداو بلانتروداكسيون. Bon, l'introduction, pardon, ça قال لك la membrane plasmique est une structure dynamique qui sépare le milieu intracellulaire et le plasme au cytosol de milieu extracellulaire. Elle contrôle les échanges entre la cellule et son environnement. معناتها la membrane plasmique اللي هو الغشاء الهيولي هو structure dynamique تفصل لنا الميليو الوسط الداخلي مع الوسط الخارجي للخليه، وتكونترولي لنا لي زيشونج اونتر لي سيلول اي سون انفيرونمون، معناتها تكونترولي تعاملات الخليه مع الوسط تاعها. فوالا هذه هي. ابخي قال لك ابارونس دو لا ممبران بلازميك بار ميكروسكوب. كان احنا شفنا الممبران بلازميك في الميكروسكوب. شفنا بالميكروسكوب اوبتيك قال لك لا ممبران بلازميك كوم اون زون دونس qui sépare la milieu intracellulaire de milieu extracellulaire. parce que علاش الفوتونيك ولا اوبتيك بالنا بلي جاي ماشي فيه الدقه بزاف. دونك واش نديرو ولا واش شفنا كو غير طبقه سوداء تفصل لنا الميليو انتراسيلولار على الميليو اكستراسيلولار، مثلا طبقات تفصل لنا الوسط الداخلي على الوسط الخارجي. بالنسبه للميكروسكوب électronique à transmission, l'observation des coupes minces à un fort grossissement montre que la membrane est formée de 3 feuillets. Donc كي رحنا شفنا الممbrane plasmique بالميكروسكوب électronique à transmission, شفنا 3 feuilles. شفنا une feuille de 2 nanomètres d'épaisseur dense aux électrons dits feuillets denses externes. شفنا une feuille de 2 nanomètres d'épaisseur dense aux électrons dits feuillets denses interne. وشفنا une feuille de 3,5 nanomètres d'épaisseur claire située entre les deux feuillets précédents dits feuillets clairs. واش معناتها؟ راح نشرح لكم بالعربيه. يعني حنايا كي شفنا في الميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون شفنا 3 فوي. الاولى جايه رقيقه عندها كاين زوج نانومتر جايين دونس، معناتها جايين فونسي، وحده جايه في الاكسترن وحده جايه في الانترن، وبيناتهم شفنا وحده كلير جايه خشين عليهم 3.5 نانومتر. هذه هي واش شفنا في الميكروسكوب. يعني تجي طبقه كلير فونسي نوار يعني 2 نانومتر، من بعد تجي في وسطهم وحده خشينه 3.5 نانومتر تجي ترانسبارونت ولا تجي كلير، موراها وحده اخرى تجي نوار انتر. كاينه اكسترن وكاينه انترن. هذه هي واش شفنا بالميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون. بالنسبه كي رحنا شفنا الممبران بلازميك او ميكروسكوب الكترونيك ابالياج اللي هضرنا عليه اللي قلنا هو الام او بي اللي مدلنا ليماج اون 3 دي. واش شفنا دو دومي ممبران. فوالا هاي مكتوبه، شوفوا دو دومي ممبران. الاول
ليكزوبلازميك ولا ليكسترن اللي جاي للبرا يعني ممبران خارجي، يعني باسكو علاش اكسترن خارجي، والدوزيام لانترن بروتوبلازميك ولا انترن اللي جاي داخلي للداخل، باسكو انترن معناتها داخلي. دون لوكال سون انسيري دي بارتيكول غلوبولار انتراممبرانير، فيهم دي بارتيكول غلوبولار انتراممبرانير. Ces particules ont eu une réparation, une densité différence dans les deux hémimembranes. Donc, de la symétrie de la membrane plasmique. معناتها هذوما les globules, les particules globulaires ou la globulaire هذوما جايين شغل عندهم asymétrie ولا la symétrie الممبران بلازميك، مدو la symétrie الممبران بلازميك علاه جايين مختلفين الاحجام كو عارفين. دونك تتفهموا كثر كيفاش هذه la symétrie etc. دونك فهمنا، قلنا كي شفناه بالفوتونيك شفنا طبقه سوداء، تبان طبقه سوداء. كي شفنا بالميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون شفنا 3 فوي جايه زوج في الطرف جايين رقاق وكحوله، الوسطانيه جايه خشينه وبيضاء يعني كلير. بالنسبه ميكروسكوب الكترونيك باليا شفنا دو دومي ممبران، الاولى ليكزوبلازميك والدوزيام بروتوبلازميك. ليكزوبلازميك اللي جاي للداخل وليكزو بروتوبلازميك اللي جاي للبرا. دوك نشوفوه في الرسم تفهموا. بالنسبه للكومبوزيسيون شيميك دو الممبران بلازميك فيه راح نشوفوا ديريكتومون الطابلو، تبعوا معايا. كاينه الكومبوزيسيون شيميك معناتها واش فيه الممبران بلازميك، من واش يتكون. الاول شيء اللي هو لي ليبيد. لي ليبيد كاين زوج انواع، كاين لي فوسفوليبيد ولي الكوليسترول تعرفوها. يعني التونور تاعو جاي 43%، يعني في الغشاء الهيولي الممبران بلازميك عندنا 43% ليبيد اللي جايين يتقسموا بين لي فوسفوليبيد والكوليسترول. لو ليو تاعهم يعني الليو تاعهم وين جايين في سكيلات دي ممبران، جايين في سكيلات دي ممبران. والكوليسترول ما كانش شي لي بروكاريوت، هضرنا عليها مقبل، لي كوليسترول جاي غير في الاوكاريوت. بالنسبه لي بروتيين عندنا انفيرون دو 49%، يعني 49%. واش فيهم بروتين ريسبتور ترانسبورتور اي انزيم، يعني كاين لي بروتين فهموا واش يديروا هذوما. يعني وين جايين اتاشي بلو او موان فورمون او فوسفوليبيد، جايين قراب لي فوسفوليبيد، بيناتهم ليزون ايونيك هيدروفوب بون هيدروجين اكسيتيرا. دونك عندهم البون تاع الهيدروجين تعرفوه، الرابطه الهيدروجينيه هذيك ليزون ايونيك، يعني مربوطين بالشوارد اكسيتيرا. من بعد تفهموا اكزاكتومون. عندنا التروازيام كومبوزيسيون اللي هي لي غليسيد ولا السكريات. كاين لي غليكوبروتين وكاين لي غليكوفوسفوليبيد. كاين يعني 8% برك منهم، يعني قلنا كاين لي غليكوبروتين وكاين لي غليكوفوسفوليبيد، كاين 8% منهم برك. دونك فوالا دوكا عندنا راح نشوفوا لا ديفيرسيتي دي ليبيد ممبرانير. راح نتكلموا على ليبيد، تبعوا معايا قبضوا ورقه وستيلو وبداو تكتبوا واش تفهموا. دونك قال لك سو سون اسونسيالمون دي فوسفوليبيد، معناتها لي ليبيد الكبار كاع ولا الكسر كامل هما لي فوسفوليبيد. قال لك دو كوليسترول دون لا ممبران دو لا سيلول انيمال، معناتها الكوليسترول جاي في الاوكاريوت في الانيمال برك، ما جايش في الفيجيتال. هضرنا من قبل وقلنا باللي الكوليسترول جاي في الخليه الحيوانيه، ما كانش في الخليه النباتيه. بصح كاين اللي يعوضوه في الخليه النباتيه، صح ما كاش كوليسترول بصح كاين لي ستيرول. تبعوا معايا. قال لك رومبلاسي دون لا سيلول فيجيتال بار دوطر تيب دو ستيرول، يعني كاين لي ستيرول كاين دو تيب، كاين هذوما لي دو تيب دو ستيرول هما ها هم تبعوا سيتوستيرول اي ستيغماستيرول. كاين دو تيب حفظوهم، سيتوستيرول والسيغماستيرول. حنا في الكونترول كتبت لنا عطوني لي تيب تاع لي ستيرول اللي جايين في لا سيلول فيجيتال، تكتبوا لها لا سيتوستيرول وكاينه لا ستيغماستيرول. ها هم حفظوهم بيان، هادو دو تيب دو ستيرول جايين في لا سيلول فيجيتال ماشي في انيمال. داكور. ومن بعد عندنا دي غليكوليبيد. كاين دي غليكوليبيد، قلنا هضرنا على السيتوستيرول والستيغماستيرول. دوكا قال لك كاين دي غليكوليبيد كامل تعرفوهم. كاين شان غليسيديك ليي ا دي فوسفوليبيد سور لور فاز اكسترا سيلولار. كاينه لي غليكوليبيد، دونك تشوفوا في الرسم راح تفهموا اكثر وشنو هما لي غليكوليبيد لي غليكوبروتيين ايتو. لي ليبيد ديتيرمينون لا ستركتور دو لا باز
يعني احنا عندنا دو بيكوش ليبيديك، بيكوش ليبيديك يعني طبقتين فوسفوليبيديتين، يعني هي اللي تديترميني لي ليبيد هما اللي عندهم، هما اللي يمدوا لنا ستركتور تاع الممبران بلازميك، هما اللي على اصلا نقولوا غشاء الهيولي هو عباره عن طبقتين فوسفوليبيديتين، ما عندها لي ليبيد هما اللي يشكلوا لنا البنيه تاع الممبران بلازميك. هذه هي، او قال لك ديترميني لا ستركتور دو باز بيكوش qui est fondamentale à l'organisation de tous les membranes biologiques. معناتها كامل les membranes biologiques يتكونوا طبقتين فوسفوليبيديتين. دونك هذه هي il continue une barrière imperméable، عندهم barrière imperméable معناتها ما يفوتش الماء aux molécules hydrosolubles. Hydrosoluble, donc tu fais mouche maintenant hydrosoluble. Donc, ces lipides membranaires sont les éléments de base de la membrane plasmique et sont composés de 55% de phospholipides, 25% de cholestérol, 20% de glycolipides. Donc, les lipides membranaires sont des molécules amphipathiques avec un groupement phosphate polaire hydrophile, un groupement d'acide gras non polaire hydrophobe. واش معناتها؟ تبعوا معايا بالعقل. راح نشوفوا في الشكل وراح نفهموا اسيد غرا نون بولار هيدروفوب هيدروفيل، كنا هضرنا عليهم من قبل هيدروفوب في المصطلحات، وقلنا هيدروفوب جاي من لا فوبي معناتها كاره للماء، قطب كاره للماء، وهيدروفيل قطب محب للماء هضرنا عليهم. واش معناتها هذه تعرفتوهم؟ قطب كاره للماء وقطب محب للماء قرينا عليهم من قبل. لي فوسفوليبيد قال لك لي فوسفوليبيد بريزونطون تو اون تات هيدروفيل، عندهم تات هيدروفيل اللي هضرنا عليهم قطب محب للماء، غروبمون دو فوسفات اي غليسيرول، يعني قطب محب للماء يتكون من الفوسفات ولي غليسيرول، هذاك قطب محب للماء، او ان كو هيدروفوب، عندنا قطب كاره للماء يتكون فيه لي زاسيد غرا، لاسيد غرا دون على بالنا بلي الماء والزيت ما يتلاقاوش، دونك سي بور سا فوالا. يعني عندنا تبعوا عندنا تات هيدروفيل محب للماء، الوالا يحبوا الماء، هذو الفوقانيين التحتانيين هذو المدورين، وعندنا كو هيدروفوب يكرهوا الماء او ما يجوا في الوسط. تسمى عندنا هذا التات هيدروفيل يتكون من فوسفات ولي غليسيرول، على ذاك يحب الماء، وعندنا هذايا اللي هو الكو هيدروفوب اللي ما يحبش الماء يتكون من لي زاسيد غرا، على ذاك ما يحبش الماء. فوالا هاي غروبمون فوسفات بولار هيدروفيل يحب الماء، وهذه اسيد غرا نون بولار هيدروفوب يكره الماء. ما تلفوش بيناتهم. وين تشوفوا هيدروفوب لا فوبي معناتها كاره للماء، عنده لا فوبي من الماء، وين تشوفوا هيدروفيل معناتها يحب الماء. هذه هي كو هيدروفوب تات هيدروفيل، نقلبوها تات هيدروفيل كو هيدروفوب. دونك فوالا il faut toujours دوكا منو هاك غير بالعقل، يفوت تخدموا راسكم بالعقل، تكتبوا يتو هادو صوالح شويه ماشي معقدين انما يتنساو. داكور بون لي فوسفوليبيد كاين دو تيب اون ديستينوي دو تيب، او قالك شوفوا لي فوسفوليبيد اون ديستينوي دو جروب برينسيپ، عندنا لي غليسيرو فوسفوليبيد وعندنا شفينغو فوسفوليبيد. بالعقل فوسفوليبيد فيها دو تيب فوسفوليبيد، كاين دو تيب، كاين غليسيرو فوسفوليبيد وكاين شفينغو فوسفوليبيد. داكور هادو لي تيب تاع فوسفوليبيد. هذا ما كان نشوفوا ما تحوسوش تفهموا واش يديروا، ولا المهم حافظوا اسماءاتهم. حنا في الكونترول قالت نعطونا لي تيب تاع لي فوسفوليبيد، دونك فوالا ما تحوسوش تفهموا واش يديروا ولا الدور تاعهم، ولا المهم حافظوا اسماءاتهم غليسيرو فوسفوليبيد شفينغو فوسفوليبيد. دونك عندنا موراها لي دونك فوالا قبل نفهمكم. شوفوا هنايا لي غليسيرو فوسفوليبيد واش فيهم لي غليسيرول زائد زوج لي اسيد غرا زائد اسيد فوسفوريك زائد الكول. فوالا هذا هو. بالنسبه للشفينغو فوسفوليبيد كاين شفينغوزين اسيد غرا اسيد فوسفوريك الكول و اسيد اميني. داكور
بالنسبه لي ما تحوسوش تحفظوش باش يتكونوا ولا يسونش تحفظوا اسمهم برك باسكو اسمهم طويل شويه يفو تقسموه دونك فوالا. دونك هنايا عندنا لي غليكوليبيد. لي غليكوليبيد هما سي لاسوسياسيون دو سكر اي دو ليبيد، يعني الالتصاق تاع السكر مع لي ليبيد يولينا غليكوليبيد. دو جروب سو ديستينوي، عندنا دو جروب دو غليكوليبيد، عندنا لي غليسيرو لي غليكوليبيد وعندنا لي شفينغو غليكوليبيد كيما الاخرين برك ماشي فوسفو، الاخرين فوسفو غليسيرو فوسفوليبيد هادو لا غليسيرو غليكوليبيد شينغو غليكوليبيد. فوالا هذه هي. تنحو غير الفوسفوليبيد ديروا في بلاصه انتم حفظوا الكلمات الوالا ونحوا الفوسفوليبيد ولا الغليكوليبيد بدلوا بيناتهم هذا ما كان. بالنسبه للكوليسترول كاين بريزونت اونيكمون دون لا سيلول انيمال، هضرنا من قبل قلنا جايه غير في لا سيلول انيمال كومبوزي دون نوايو ستيرويد هيدروفوب دون كو هيدروفوب. فوالا et un fonction alcool hydrophile. Ce groupe représente environ un quart des lipides membranaires et influence la fluidité membranaire. واش معناتها لا فلويديتي ممبرانير؟ شوف تبعوا معايا، هضرنا في الليسي وقلنا باللي الغشاء الهيولي جاي فسيفسائي مائع، فسيفسائي مائع. لا فلويديتي معناتها مائع عنده ميوعه، درناها من قبل في المصطلحات. ميوعه، علاه ميوعه؟ لي على خاطر الكوليسترول هو اللي يدير له هذيك الميوعه. والفسيفساء دوك نروحو نشوفو شنو هو الفسيفساء، علاش جاي فسيفساء انتم تعرفوه. نقولوها ديريكتومون خير. جاي فسيفساء مائع يعني فسيفساء تاعو جايه على حساب الاحجام، باسكو كاين دي غليكوبروتين، كاين دي غليكوليبيد، كاين لي بروتيين، كاين لي ليبيد، كاين لي فوسفوليبيد، كاين الكوليسترول. دونك عنده بزاف ماشي متجانس، ما عندوش زعما فسيفساء عنده بزاف الاحجام مختلفه الاشكال. دونك سي بور سا يعيطولو فسيفساء مائع، يعني الميوعه تاعو تجي من الكوليسترول، جاي هاي فلويديتي ممبرانير. كي يقول لك زعما سؤال يقول لك وشنو هي ولا لا فلويديتي منين تجي، لا فلويديتي ممبرانير منين تجي à cause de la le كوليسترول. هذه هي. بون نروحو نشوفو هذا الرسم اللي راه مكتوب ليبيد ممبرانير. هنا عندنا هذه فوق الزون هيدروفيل وهنا الزون هيدروفوب نعرفوها كومبلي. هنا عندنا رينيون ريجيديفيي بار لو كوليسترول وهنا عندنا رينيون بلو فلويد راكو عارفين. دونك غروبمون هيدروفيل وهذا بول هيدروفوب. عندنا فوسفوليبيد كوليسترول غليكو ليبيد. بون لي ليبيد عندنا فوسفوليبيد كوليسترول غليكو ليبيد. هذا كوليسترول هذا فوسفوليبيد وهذا غليكو ليبيد. هذا مكان يعني المثال، يعني التصاور تاعهم كيفاش جايين ولا الاشكال تاعهم كيفاش جايين باش تفرقوا بيناتهم. يا فوالا شوفوا هنايا راح نحكوا على هذيك اللي هضرنا عليها من قبل وقلنا في فسيفساء مائع. شوفوا لي فوسفوليبيد، شوفوا قالك اوتو اسامبلاج، تبعوا معايا وشنو معناتها اوتو اسامبلاج. لي فوسفوليبيد pouvant s'organiser au s'assembler en bicouches grâce à leur caractère amphiphile ou bipolaire. Donc tête hydrophile et queue hydrophobe. علاش هذه الاوتو اسامبلاج تاعو غراس؟ علاش؟ باسكو عندنا دو تات وعندنا كو دو بارتي، عندنا تات هيدروفيل وكو هيدروفوب. كي يقول لك علاش عندنا اوتو اسامبلاج ولا منين تجي اوتو اسامبلاج؟ علاش؟ على جال لا تات هيدروفيل و لو كو هيدروفوب باسكو عندنا لور كاركتير امفيفيل، عندهم كاركتير امفيفيل معناتها فيهم زوج هيدروفوب وهيدروفيل. هذه واش معناتها امفيفيل؟ دونك عندنا لا فلويديتي لا ممبران بلازميك اي فلويد غراس au mouvement des lipides qui pouvant être classés en mouvement fréquent et rapide et en mouvement يعني rare et très lent. Donc voilà la fluidité parce que عندنا ولا fluidité ام كاتبين شوفوا la fluidité de la membrane تبعوا avec celui de cholestérol، يعني la fluidité تاعنا جايه من الكوليسترول تاعنا.
هذه هي لا فلويديتي منين جات؟ من الكوليسترول، باسكو كاين كوليسترول كاين فلويديتي، ما كاش كوليسترول ما كاش فلويديتي. دونك ما تحوسوش تخلطوا راسكم بزاف صوالح. حكينا على لوتونسامبلاج، حكينا على لا فلويديتي، دونك راح نحكوا على لا ستابيليتي ميكانيك. باردون بديت نتلف في الهضره. عندنا لا ممبران اي d'autant plus stable qu'elle est riche en cholestérol. وش معناتها؟ معناتها قد ما كان الممبران تاعنا معمر بالكوليسترول قد ما كان ستابل، يعني قد ما يقوى الكوليسترول في الممبران قد ما هذاك الممبران راح يكون ستابل. هذه هي حاجه سهله ماشي واعره، كتبوا برك باش تشفاو، باسكو لو كان ما تكتبوش مش حتشفاو. على بالي راح تقولوا لي معلومات بزاف مخلطين وكاين بزاف صوالح وكيفاش علاش نلحقوا علاش ما نلحقوش تو. دونك على بالي. دونك شوفوا حنا باش ما نكثروش علينا نحبسوا هنا، ياك نحبسوا هنا. بون هنا ما ندخلوش في لا ديفيرسيتي دي بروتيين، شفنا لا ديفيرسيتي دي ليبيد، ما ندخلوش في ديفيرسيتي دي بروتيين باش ما تلفلكمش. داكور من بعد نروحوا نكملوا اللي بقى ماشي بزاف ولا بالعقل تفهموا. دونك شوفوا وين كنا حضرنا، قلنا لا فلويديتي تجي من الكوليسترول، هدرنا لوتو اسامبلاج تجي من الهيدروفيل والهيدروفوب، وقلنا لا ستابيليتي تجي ثاني من الكوليسترول قد ما كان الكوليسترول بزاف. ستابيليتي قد ما كان الكوليسترول بزاف في الممبران قد ما راح يكون الممبران تاعنا ستابل. بالنسبه لا سيميتري لا كومبوزيسيون اون ليبيد varie entre les deux hémimembranes. Exemple, les glycolipides sont localisés exclusivement dans l'hémimembrane externe dû l'asymétrie de la membrane. يعني l'asymétrie اللي هي الفسيفساء ولا الفسيفسائي جايه باسكو كاين بزاف اشكال مختلفه الاحجام، كاين لي غليكوبروتين لي غليكوليبيد لي فوسفوليبيد، كاين بزاف. دونك هي اللي خلات لا سيميتري، هي اللي خلاته فسيفسائي. هذه هي. هذا واش كاين يعني نصهم كنا قريناهم من قبل، برك زدنا عمقنا فيهم، برك زدنا تخصصنا اكثر. حاجات ساهلين، شوفوا والله ساهلين، غير تحطوا راسكم بالعقل، تريفيزيو بالعقل، تقراو 2 فوا 3 فوا الكور باردون فم يبدا يتعوج من الجوع باسكو يصوروا في وقت الفطور مي معليش. دونك هذه هي. تلفت لي جيت نقول مي ليسونسيال قصدي غير بالعقل حاجات بسيطه. لو كان تعاودوا شوفوا تحاكموا الفيديو، تعاودوا من الاول والدار جديد واش راني نفهم واش راني نشرح لكم، راكم تكتبوه نتوما في ورقه وستيلو. شوفوا اهم شيء انكم تكتبوا، والله لو كان تقراو هذا يا تعاودوا 5 مرات وما تكتبوش والله معلومه ما تدخل لكم في راسكم. انا هكا كنت ندير نكتب تهدر انا زعما بون ديروني انا نهضر نتوما كتبوا معايا بون باسكو انا كنت نكتب ثاني هكا. يفو تكتبوا باه يبقى لكم المعلومه في راسكم. نحبسوا هنا ما نخلطش عليكم لا ديفيرسيتي دي بروتيين. المره الجايه راح نكملوا لا ديفيرسيتي دي بروتيين. درنا لي ليبيد، هدرنا كي يشوفوا الممبران بلازميك في الميكروسكوب كيفاش تولي، كي لا كومبوزيسيون تاعها قلنا فيها 3 غون كومبوزيسيون يعني الاهم لي ليبيد لي بروتيين ولي غليسيد. لي ليبيد كاين 43، لي بروتيين 49 و لي غليسيد 8. بالنسبه لهذو لي بروتيين بعد نهضروا عليهم، مازال الكور طويل ومازال الحيه طويله ومازال تيدي ومازال تيبي مازال بخير خير ربي ان شاء الله. بالنسبه لا ديفيرسيتي دي بروتيين بالعقل كاين لي فوسفوليبيد، لي ليبيد فيهم لي فوسفوليبيد، فيهم لي كوليسترول، فيهم لي غليكوليبيد. الليبيد فيهم 3، فيهم فوسفوليبيد كوليسترول غليكوليبيد. فوالا شفنا لي فوسفوليبيد هما اللي كاين بزاف، وشفنا بلي الكوليسترول ما كاش في لا سيلول فيجيتال، كاين غير في لا سيلول انيمال. في لا سيلول فيجيتال كاين لي ستيرول وكاين لي ستيغماستيرول، باسكو كاين لي ستيريوسيل. دونك راهي تتلف لي كاين 2 كلمات كيف كاين لي سيتوستيرول كاين لي ستيريوسيل. دونك ما تعرفوا لي ستيريوسيل في الكور تاع السيتوسكولات. دونك دوكا رانا في لي سيتوستيرول سيتوستيرول باردون وستيغماستيرول. داكور هذو جايين في لا سيلول فيجيتال. في الانيمال كاين الكوليسترول. بالنسبه لحاجات واحد اخرين شفنا باللي فوسفوليبيد فيهم دو تيب ولا زوج اجزاء بالعربيه، زوج اجزاء. الجزء الاول فيه شفنا فيه لا تيت هيدروفيل اللي قطب المحب للماء، ولا كو هيدروفوب الكاره للماء. وشفنا باللي الهيدروفيل يتكون من الجليسرول والفوسفات، واللي يكره الماء باينه يتكون من الغرا من لي زاسيد غرا من الزيت. هذه حاجه باينه.
هذه هي. وشفنا كاين دو تيب دو فوسفوليبيد، كاين لي غليسيروفوسفوليبيد ولي شفينغوفوسفوليبيد، وكاين دو تيب دو غليكوليبيد، كاين لي غليكوليبيد ولي شفينغوغليكوليبيد. هذا ما كان. وشفنا الكوليسترول، قلنا الكوليسترول هو السبب تاع الميوعة، هو اللي يخلي الغشاء مائع. وشفنا ثاني لاسيميتري، وقلنا باسكو كاين بزاف لي كومبوزيسيون المختلفات الاحجام تو، على ذاك عطانا اسيميتري اللي هي الفسيفساء. ولا لا ستابيليتي ميكانيك، قلنا كل ما كان كوليسترول الممبران فيه بزاف كوليسترول قد ما كان ستابل. فوالا هنا نحبسو كيما قلنا، هنا نحبسو اليوم ما نكملوش. شوف بقاو هذوما بون ماهيش بزاف، بالعقل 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 بالعقل، ما تقلقوا ما والو. حبسنا هنا، ما حبيتش نكثر لكم، ما يجيكمش الفيديو طويل، وباه لا كاليتي ديماج ما تنقصش. داكور. بالنسبه للجزء الثاني ان شاء الله غدوه نحطه لكم، هذا نحطه لكم عشيه، هذا نحطه لكم العشيه ان شاء الله بربي. دونك فوالا هذه هي. دونك فوالا وصلنا نهايه لا فيديو. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش بجانب كومونتير، سبسكرايب، بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وصحاباتكم، وتلقاو صفحتي على انستغرام وفيسبوك الوصف. دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.